سلام سلام كوراتن فتواتن نا channelي بيتسب دق عبيت ويي همينيكم اللي نحنا لكم همي وعلكم كل سلام أنا سلامية نسخات مدوما سلام كتكونوا إن تمنحوا اللهم عنتي حزرهم مسئلهو كم حتىكم مسرت بزحات حواتي لمن تعيقس قال حفتي كارتا زلو حادنت بخلته اسكب حادنت بسلستندو أمسلني اسكاب حددت بشوعات اسكاب حددت وحمشتس خبير النقو عسدت بزح عمت غيرنا جن قرش منم ترجم يولي زبل خنا حواتي او على يو كارتا للو اسكاب حددت خلته على يو جن قاع تبوتا ستدوليو دو اي تدوليو لو معنتي عب كتما عد قدام كوينو طقا هاي سكول 140 كاري حيزلهم مصينهم قدم كله لشانالي حدث تصونهم شير لايك سبسكرايب مقبار بيتسوون حواتي معري متوعكم اي فلين نولهو بيتسوي زخونكم كا لايك شير ناغوركم اتو امنتاينيوكم لمتايكم بسبسكرايب ليت غورو لمتايكم با لايك ناغوركم ليتاتو از بوتا زي كشوت لا فيسبوك ديو لا ماسنجر ديو لا حواتكم ديو لا بيتسوون ديو شير غورلي مغنياتو حاده تخاتاتلي انا لاكم حيزه اوزي كاواكم لجز اندحر علي لهوين لا وصاي مالتي كاوزيس وصي الخ جزء أخرى سلزي حبريتا لو كل شر سلالجبر شر بورلي النورخو سلزي نخلّا قدينا حد زلخن جين تمالي فيديو شر غير نيرة انتي لخني حنت حفتي أخو الصحف خليوا زرو بلسخ كوكية انتي لخني زبوت هذه سي كاف فيسبوك لر إنا يوي لخني أنا تدلالي فيسبوك اللوية عندي أم بعلى أي حبريتا يويو لمن تعيخها على فيسبوك ليتلقى مهنياتو كاوله جازاك مسك خليو عندنا دما فولو لك لك خليو زوت خاتاتالي للكاسبنا تجازع للكاسب مسو حبريتك خليو مو لو الشرقور ريحه إلي سلازي أبزي نصيحة نقول على فيسبوك لر أنا يسي متعيو يوتيوب اللقاء أنا سجمر السو دلالي يو بدن بغير بوتا حبريتا بتعمي انديان كافت للن حبريتا دلل ترتوهالو نايو حبريتا أي بتعم فتيجنيهم إتاني الله تاب حقوق أبو إذن ناقرة سلازي ندحر أكت سرح تهوين خاله نص سب عندنا حق الناجر سب كل يكلو بعدين يا حواتي معري على فيسبوك بتفكر يهونه يهون أنا وين عايزيس كابشو من دقيقة غيرة لا فيسبوك حنت دقيقة ويدوم فرق دقيقة لا فيسبوك شريكة بريا مهنياتو بقول ده يسبله بمسنجر هاي قبل النوركو لو حبريتا شريكة بريا سلازي على فيسبوك رينا يسلم تأيي على يوتيوب للك قلت بلا حواتي سي بصرخة ونلك ندول ما عندي يا وزي حالكم يكرتا فيديو بتعمي ختنو حيا لخين عندنا دما لمن تعيخي سلكيناكو كنريوتنا سلكيناكو حواتي معري ازيكم عندنا ويدو محلاف من قدكم يمصحوا يزبديزي لذا بديزي قال كمصقوا بزح سب قصريه سلازي نعدل للسبخات فوتويهم فيديو بعلتهم زم سب غزا لشوط وبوتا ايوم شر الجبر لين با لا اكل ليدو حمزي لنا بالخاسي من يقرب عوي بوت حمزي جرو سب خارصلها لذا حنت ساعات ناي بيتسبنا فوتو لاخنا نحن حواتنا قاس ايلوخي سلازي لزو فيديوزي لك مص بزح درع سلرخلو احواتي معري لايك ناغوركم اتو مناتو انا كسرح يله سللو صاخلو نسخاتم دما نصح حبريتا سلتغملهم لمتاي لايك سي منم اي تقفلاي قرشي تقفلا حمساي تقفلا ميزاي تقفلا لا اي جين حنت لا يغيرهم تقرو لا اي صبغيو دغنا لك سرحوا لكم تجبر لهم مو ياو كاب يوتيوب لا كاسلتشينا الخن حواتي معري مكناتو زي صبغ حبريتا لاخاتن بتلي اسدت لولو عاد لولو ورنا اسدت لولو ورا كاد عينتي هوني تفرط ايخن سلازي نصو حبريتا اندحر كم سالخن خوينسي لمتى ايخن سكاب شدشته شمونت دقيقة سي لمتى له كيكن له لمتى يخل سلتشيكن له مغنياتو سي زي لا انا لطقم يا حواتي معري ونت حق اي بتلي ناي بوتانا ناي غزا مسارح سي لا انا لطقم يو زبوتا خا او زيو كم تتريو لهم مالتي 140 كارحي زي يمصيني خو ياو شرنا غورهم ازي امتاي مسيلكم ابكتما اد قدام هينو طقا هاي سكول عندنا ما دعدع منجد معارات البحال له التفولت وهم زي تفولت وين حنشجري ولك سبيل كفارتكم يا مالتو او بوتا انت حرت لي يا خوين خن احواتي بطعم كامت الحلفه ركاشو 140 كاري كارتا زلو يوم توهايوم بطعم يدس الفيديو مالتو حفليتنيو ناي نبارك حستنيو بزح ነገር ቦታታት ይዘሎ ቅርታማ ድምጽ ነይርን ያዓጽየ ማለትዩ እንታይ የክብል ደልየ أحواتي أبزانياو أبكتما مقالو خوين خسي طيقنا يدو أحنا سوينا ندلي حد ناي سرح بوتا يمتشيك أيو حد نمو عم مقالس بتعمي يدس للمون وريالتو لحواتي قرش إلى حتت عم مقالو سؤال خاي هوني بحد نتقول قلنا عم مقالو بوتا بتعمي يخبر يقردو لأنا
عسر عامت سريح عب سدت قاسي مقالس أي تطوي مالتيو مغنياتو عم مقالو اللوبوتاتات لوينو فليل بلقيو هندوزي ليتا هالي مليونات يلصان حكا مالتيو أو وسن تدليخن ألو خاص بقد ما يحرقوش اسكا حدا نت وشمونته ألو إيو لزي قق عمني أكندو حدا نت وشمونته اسكا حدا نت وحمشتا عمي بنات فلا حواتي بمسنجر تدولالي ويدو ملتصحف علي لا ألهن أوكي هذه لو معتب زيون أخوين عبكتو ما عد ودهم كونو عبد أغا هاي سكول من قد معارات دعدع من قد ألو 140 كاريو كل نجار لما ليو منهم كارتا يولي بلاني حازي امزي همزي التبلاي وخاني 140 كار مع الكارتا اللويو سلازي اسكو حادنت سلسة اسكو حادنت خلته حيزر خمس انه زي قتجاز على ايو تبوتا سفوت يكون ادو هم ايو كامنا تيل بلص حبريتا ناي دلارو قصر سلكك حد قال خني عبتحتي دويلكن بدن بكيركن حتوتو مغنياتو اب عد قدوم كوينو اب تقا هاي سكول يرو معت حيزو يمس انه ز حبريتا مصين ايو እና በጣም ይቆንጆ ቦታ ለሞኖሪያ ተደሊኸን እሺ እስካው ሓደ ነጥብ ክልተ ካርታ ለለወሲ በተለይ ሀገርና ሙሉ ሰላም ተገይርና ሲ ድሕር ግዜ ዝ ቦታ ዚ ሐምሌ ግነ እርግጸኛ እየ ማለት እዩ ምክንያቱ ቦታ ናረኸሰ ይኸዲ ሕዋቴ ማዕሪ ይቅርዶ ዚ ሜትር ወዓካሪ ኩሉ ነገር ማይ መብራቲ ለለዎ ማይ የውሊ መብራት ለለዎ እዩ ማይ የውሊ ይቅርታ ማይ የውሊ መብራት ለለዎ እዩ ሜትር ወዓጊ ካርታ ናዓሉ መጽይሉ እዩ ይቅርዶ ዚ ኩሉ ነገር ተማለ ፕላን ገዛና ዓሉ ለሐዘ ሕዋቴ ኣብ ገጠር 200 ይብኻ ገዚኻ እኳ ብድሕር 2 ዓመት ብድሕር 3 ዓመት እስካብ ሓደ ነጥብ ይበጽሕ ስለዚ ቦታ ናረኸሰ ይኸዲ ናኻበረድ ኣንበር ኣይትታለላ ኣብ ገጠር ኮይኑሲ ቃሕ የበልናይ ለምንታይ ይኹን ግድን ተቀመጦ ተባይልህን ካብ ስደት ኣቲኽን ስግድን او ተቀመጦ ተባይልህን እስኻትን እኮ ኣብ ስደት ካብ ስደት ኣቲኽን ሰሪሕኽን እትወልዓሉ እንተስ ከራይድዮ እንተስ ለሰራሕኽን ሕዋተይ ተሃሊኽን ኣብ ከተማኽን ዲ ተቀመጣ ኣምበር ኣብ ገጠርሲ ግድን ተቀመጣ ንዓልኽን ለዋጸክኒኽን እትገራምበ ብርካለ መንገድ ሰማይ ያለ ይብሎ ምሓሩ ማለት እዩ ስለዚ ገጠር ገዚኢና መድሕዝ ቦታኽን መድሕዝ ቅርሽኽን ይጽባነክን ሕዋተይ ከይትታለላ ማለት እዩ 300 400 እስካብ 800 ይኽን ኣብ ገጠር اندحر دا اجازي خن خوينهم قصالي عامت ወይ ደሞ ለقصالي عامت ላይ አይተ ይሆነልክን ቦታ አይ ሐሚ አይሞቲ ውላድ ከውላድ ይዝፋል ስለዚ አው ከፊል ልክን ይጽናሕ ካብ ባንክ ቅርሺ ክበልዕክን በተለይ ኣብ ስደት ለለና ኩላትና ንፎርጠይና ኣብ ስደት ለለሰብ ተሞችውና ጸቢቁ ለሐድርሎ ድልየቱ በልዕሰትዩ ለሐድርሎ እዩ ዝመስሎ ኣብ ዓድሎ ለሰንበ ካፊኡ በኺዩ አንዝራሪዩ ሓሚሙ ለማዓንትና ተቃንዘይ ሓዲሩ ጽባሕ ንጎ ተልዑልና ሰርሐል ከደኳ አይመስለይ እዚያ ትፈልጣኒ እክር ማለት በተለይ ኣብ ስደት ዘለኽን ናይ खाली ስደት ማ ጽብቆይ በተለይ ኣብ ስዑድ ዓረብ ዘለና ርእስና ደቀ 80 ዓመት መሲሉ ተመሊጡ ብምሽፋን እንደገና ድማ ሙቆቲ ቁሪ ናነኸና ገጽ ሰብ ናርአና ገጽ ቆልዑ ናርአና ትማሉ ተወሊዶም ቆልዑ ቆልሒሎም ናርአና ብዙሕ ነገር ኢና ጻገማት ናሕልፍ ለና ስለዚ ኣብ ቦታ ኣይተማረጻ ብቻ ግን ተኣማምነት ክኾን ኣለው እየባህሊት ኣነ ሓፍተኸን ያው ናይሉ ማዓንት ቡዲራ እዚኣት መስል ነራ ብጣዕም ንረኸሰ ቦታ እየሒዘልኩም መጽየኒኹ ተፈቲኹም ወኸዓ ሕዋቴ ማዕሪ ኣነ ኣብ ስደት ስለለለኹ ንምንታይ ኢኹም ከላይ ጎርስኪ ኣባራትዑንስኪ ኣስኳል ሓፍቴ የኺ ሰርሒ ጎቡዚ ካብዚ ልበለጸ ኣብ ዓዲ ክኸድየ ሕሳዓት ማለት እዩ ሕዚ ክኸድየ ንእሽተን ወርሕታት እምብጌራ ኣብል ደለኹም ቦታ ከይደ ዋላ ዕዳጋ ሓሙስ ድዩ ውቕሮ ድዩ ዓጋመ ድዩ ታይል በሃል ዓዲግራት ድዩ ላወታት ከይደ ክኻርጸልኩም ክኸድየ ምንም ችግር የውሊ ኣብ ላሓተትኩም ነው ማለት እዩ ሕዚ ግን ያው መስደለልቲና ተስማዕሙ ኸየዝ ቦታ ዝሸርል ጎብረልኩም በሕዋቴ ማዕሪ ኩላትና ንፈልጠይና ኣብ ስደት ኮይንካ ክንደየናይ ገጽ ሰብ ሓምሊ ርከብ ያው ዝርዝሮ ኣብ ስደት ለሎ ሰብ ይፈልጦ ስለዚ ብደንብ ገይረ ልክሰርሕ ኣተዋውዕን እናወልኩ ስለዚ ኣብዚ ኣክፍለይኩም እያ ባይ ባይ